بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم املأ بيوتنا بالسرور والسعادة والمحبة والرضا والقناعة والسكينة والطمانينة والأمن والأمان والبركة في المال والأهد والولد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا واشف مرضانا واهد ضالنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا أكرم الأكرمين. اللهم ثبتنا واهدنا لكل عمل تحبه وترضاه حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا النية والذرية وارزقنا العافية ما أحيينا يا كريم. اللهم باعد بيننا وبين كل حاسد وكل ساحر وكل ظالم وكل منافق وكل حاقد، وقرب منا من يريد الخير بنا يا رب العالمين. فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم املأ بيوتنا بالسرور والسعادة والمحبة والرضا والقناعة والسكينة والطمانينة والأمن والأمان والبركة في المال والأهد والولد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا واشف مرضانا واهد ضالنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا أكرم الأكرمين. اللهم ثبتنا واهدنا لكل عمل تحبه وترضاه حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا النية والذرية
وارزقنا العافية ما أحيينا يا كريم. اللهم باعد بيننا وبين كل حاسد وكل ساحر وكل ظالم وكل منافق وكل حاقد، وقرب منا من يريد الخير بنا يا رب العالمين. فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم املأ بيوتنا بالسرور والسعادة والمحبة والرضا والقناعة والسكينة والطمانينة والأمن والأمان والبركة في المال والأهد والولد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا واشف مرضانا واهد ضالنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا أكرم الأكرمين. اللهم ثبتنا واهدنا لكل عمل تحبه وترضاه حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا النية والذرية